يوما ما ستبدو فخورا بكل الصعاب التي واجهتها، بكل لحظة خوف، قلق، ألم، ستبدو فخورا جدا بعبورك. شباب، شفتوا الحالة اللي اليوم جت على الطوارئ؟ ايوه اليوم شفناها، دخلوها الورد عندنا هنا. الكرياتينين مرة عالي، الكلية ما شغالة كويس. صغير وكليته مو شغالة، كيف حيعيش باقي حياته؟ عادي ترى، نقدر نعيش الحمد لله. تعال معنا أنا أشرح لك كيف. احنا فين؟ تخيل عندك عضو شغال طول العمر ينظف كده ويفلتر الدم. طيب هذه معروفة. تتوقع ايش حيصير لو شربت الماء دي كلها؟ ايش حيصير؟ الكلية مهما شربت مويه كتير حتاخد حاجة الجسم منها وتخرج الباقي في الحفرة وتقدر. طيب أنا عندي معلومتين أنت ما تعرفهم عن الكلية. ايش؟ المعلومة الأولى إن هي تتحكم في إنتاج كريات الدم الحمراء. المعلومة الثانية إن هي تنشط فيتامين د اللي تاخده بمساعدة الشمس أو عن طريق الأدوية. بس لو الكلية ما كانت شغالة ما حتستفيد منه أيا كان مصدره. طب ليش تخرب الكلية؟ أكثر سببين ممكن يأثروا على الكلية السكر والضغط، أو ممكن من استخدام بعض الأدوية. طب أنا ما عندي سكر ولا ضغط. حلو، في سبب رابع للأطفال ممكن يجيهم اللي هو العيب الخلقي. طب ايش حيصير لو خربت الكلية؟ ما راح تعرف تخلص الدم من الأملاح الزايدة ومن السموم. فلو أكلت موز مثلا راح يزيد نسبة البوتاسيوم بنسب كبيرة، وراح تلاقي قلبك يرفرف بسبب البوتاسيوم. وأكلك كله حيكون بدون ملح، لأنه لو زاد الصوديوم حيسحب معاه الموية وحيتلخبط الضغط. وأخطر حاجة تراكم مادة اليوريا وعمايلها في الجسم. عشان كده حيضطر اللي عنده فشل كلوي يغسل بجهاز خارجي، أو نقول له كلية من المتبرع. تمام، تجرب حياتنا من المستشفى؟ طيب، فيديو اليوم مختلف شوي، راح أعيش يوم في مركز التمييز للكلى مع أهلا، أنا حسام، عندي قصور في الكلى، كل فترة وفترة أدخل المركز، هعيش عمر يوم من أيامنا اللي نجلس فيها في المركز. يوم واحد بس. السلام عليكم. أهلا، السلام. أهلا حسام، أهلا عمر. أهلا. طبعا حسام يعرفني، أنا نيرس حياة، وإحنا كتمريض دورنا في المستشفى اللي نلبيكم كل احتياجاتكم خلال إقامتكم في المستشفى. جبت لك لبس المستشفى واسمه باسمك. تمام. ها خلصت؟ خلصت. عندك زي قدامك بالعافية. الله يعافيكي. أكثر شيء يحس الميكروب في المستشفى هي الإبرة، عشان يحطوا له في اليد اليمين وتضايقه عشان ما ياخذ راحته في الأكل، فيضطر يعصب على السيستر تحط له في اليد اليسار. طبعا ما ينفع في اليد اليسار فيها الجهاز، فتضطر تحط له في الصباع عشان ياخذ راحته. لعيب. حسام، أنا جوعت، إيش رأيك ننزل ناكل من المطعم؟ تمام، بس يلا يلا يا شيخ، خلينا ننزل. الطابق الخامس، الأبواب تفتح. ما ينفع تاكلوا أي حاجة، أنا محضرت لكم أكلكم فوق في الغرفة. ليش ما قلت لي إنه ممنوع ناكل أي حاجة؟ شفتك جيعان وما حبيت أزعلك. طيب يا حسام وعمر، هذا الأكل اللي المفروض تاكله، الأكل يكون لازم صحي متنوع فيه كل المجموعات الغذائية. حتاكل أكل زي الناس التانية، بس في أشياء معينة هي اللي ننتبه منها.
طيب الكلية في جسم الإنسان الطبيعي بتمشي كويس، فبتعمل توازن. من وظائف الكلية إنها تعمل توازن في الأملاح اللي في الجسم. أول ما يصير في خلل حتى لو بسيط في دي الكلية هتختل، التوازن ده هيختل. وعشان كده احنا بننتبه على أكلنا وبناخد أدويتنا في وقته عشان نرجع نوازن هذه الأملاح في جسمنا. أصعب شيء في البيت هو أكل حسام، لأنه نضطر ناكل زيه. ليه؟ عشان الملح ناقص، الزيت ناقص، يعني مقارب للمسلوق. فنضطر إيش نسوي؟ وجبتين، وجبة لنا خاصة وجبة له، ونقعد سوا في سفرة واحدة. بس لازم نخفف الملح لأنه لازم بيستطعم معانا. حسام، ايش نفسك تصير لما تكبر؟ طيار. تحب السماء؟ أيوة يعني حتسافر وتسفر الناس معاك؟ إن شاء الله لما نكبر. يلا يا حسام، جاء دورك الغسيل. أصعب لحظة في قلبي لما يبدأ غسيله. هو يبدأ في بداية ما شاء الله كويسة، بس لما يجي هبوطه زي كده ضغطه ينزل فيضطر يوقف الغسيل. فأحيانا يخرج زايد، وأحيانا لا قدر الله يضطر ينومه. هذا أصعب شيء بالنسبة لي. أتمنى من الله ربنا يشفيه إن شاء الله. بس هو الحمد لله صبور، مقتنع بكل شيء. أتمنى من الله ربي يكرمه بزراعة إن شاء الله. ربنا يكرمه هو أطفال المسلمين جميعا يا رب. هذا رغبة كل أم طبعا. الله كريم. دحين حسام حيبدأ الغسيل. أنا ما حقدر أجرب معاه. حيستمر الغسيل 3 ساعات. كل الدم اللي موجود في جسم حسام حيعدي على الجهاز من 15 ل 20 مرة عشان يتفلتر دم. احنا مسوين له مفاجأة. مهند، هلا يا عمر. المفاجأة جاهزة؟ ايوه تعال. تمام. كيفكم شباب؟ كل شيء جاهز؟ جاهز. تمام شباب، احنا هنا جايين عشان نفرحهم، عشان نخليهم يعيشوا يوم مختلف في المستشفى. ابغاهم يحسوا ان هم مرة مبسوطين، ما ابغاهم يحسوا في المعاناة اللي هم عايشين فيها. انا راح اروح اغير ملابسي وارجع ثاني. جزاك الله خير على كل شيء. يعني الحمد لله حققنا أهم هدف كنا نبغاه من الحفلة، إن الأطفال يجوا ينبسطوا ويغيروا جو. الحمد لله الهدف هذا تحقق. الله يعطيكم العافية على اللي بتسوي يعني هذا اليوم. صراحة يعني بالتحديد لما بتكلم على أطفال الكلى، بالأخص ممكن أطفال غسيل الكلى، يعني هم أطفال مساكين أغلب أيامهم في المستشفى. يعني مثلا بيغسلوا مثلا 3 مرات في الأسبوع، فيوم هو في البيت ويوم هو في المستشفى. صراحة نفسيات المرضى تغيرت بصراحة. أنا هنا لي 5 سنوات في الجامعة، صراحة أشكرهم كثير. كل شيء قاموا به هنا شيء يشرف، شيء يرفع الرأس، الحمد لله.
اليوم فرحنا 20 طفل تقريبا، بس المركز فيه 2050 طفل استفادوا من خدمات المركز. 1250 لا زالوا يتابعوا في المركز وتلقوا مختلف الخدمات. من دول الأطفال 90% منهم مصابين بمختلف الأمراض الكلوية اللي هي ممكن تؤدي إلى الفشل الكلوي، بس 10% اللي هم 200 طفل احتاجوا الغسيل على مدى السنوات، والغسيل ممكن يكون بريتوني أو دموي. الوحدة هنا عندنا بالنسبة للغسيل البريتوني هي أول وحدة في المنطقة الغربية. ندي الأطفال جهاز اسمه هوم تشويز يغسلوا في البيت، وكمان دحين في تقنية جديدة اسمها كلاريا اللي هي نستخدم الاي كلاود عشان يراقب الطفل ويغسله وهو في البيت. بالنسبة للغسيل الدموي برضو بفضل الله اتطور كثير. الآن عندنا 8 ماكينات غسيل، ولكن 5 منها شغالة بسبب نقص التمريض. عندنا الغسيل في العناية المركزة للأطفال اللي هو على مدى 24 ساعة في الحالات اللي يكون الطفل مرة حالته حرجة. بالنسبة لل90% احنا مرة نهتم بيهم اللي هم عندهم مختلف الأمراض الكلوية، مرة نهتم إنه نعالجهم العلاج الصحيح ونشخصهم مبكر عشان لا يتحولوا إلى الفشل الكلوي. وبفضل الله نجحنا في حالات كثيرة، مثلا في مرض اسمه متلازمة الكلوية الغير مستجيبة لعلاج الكورتيزون، فهذه نسميها ريسك فاكتور أو إنه الطفل ممكن يتطور مرضه إلى الفشل الكلوي. ففي كثير من الأطفال الحمد لله رب العالمين نجحنا نوقف المرض. القدرة التشخيصية زي مثلا القصور في عمل الأنابيب، مراكز قليلة اللي هي تقدر تشخص هذا المرض يعني بالجينات وبالطريقة الصحيحة. احنا عندنا القدرة عشان نشخص هذا المرض، يعني القصور في عمل الأنابيب وش اللي مسببه. ليش؟ لأنه عندنا تعاون مع هارفارد عشان نسوي الجينات، وكمان برضو عندنا تعاون مع مراكز أخرى. بالنسبة لتوفير الأدوية، المركز مرة اهتم إنه يوفر كل الأدوية نشتريها ونديها للأطفال. بعدين كمان بالإضافة إلى كده إنه عندنا خدمات جدا تخصصية، يعني العيادات عندنا 9 عيادات، 6 منها عيادات كلى أطفال و3 تخصصية أكثر. يعني عندنا عيادة الإصابة الحادة في الأطفال، الإصابة الحادة في الكلى طبعا، وعندنا عيادة الضغط في الأطفال، عندنا عيادة الغسيل البريتوني في الأطفال. المركز برضه اهتم حتى بالناحية الاجتماعية، يعني الطفل إذا كان ما عنده فلوس المواصلات ندرس حالته اجتماعيا، نسوي فيه تقرير والمركز يأمن المواصلات. ورؤيتنا أن كل طفل مصاب بأي مرض كلوي يستحق أن يلقى الرعاية المثلى على حسب المعايير الربانية والعالمية. هؤلاء أيضا محاربون أقوياء، أطفال أطفال، بس التجارب اللي يمروا فيها تخليهم كبار. فقدوا أهم عضو ما تحس فيه، بس لو فقدته يغير حياتك. يغير أكلك، حتى شربك للمويه، يخليك تكبر بسرعة حتى لو ملامحك طفل. رؤيتنا إنه كل طفل مصاب بأي مرض كلوي له الحق في إنه يحصل على العلاج المثالي على أعلى المعايير العالمية والربانية من غير تفرقة.